شنو طالبه من فوقه؟ تو واصلني هذا التيشيرت جديد توني طالبته، هذا الجينز بعد من فوقه، من Pretty Little Thing. كل البراندات بريطانية، يعني هذا اللي أحبه فيهم، فال quality وايد حلو والأسعار جدا معقولة، كل من يقدر يشتريها، وتوصيلهم سريع، هذا اللي أحبه فيهم، يعني أسبوع 9 أيام بالكثير هو واصل لكم. حلو، هذا جينز لابسته من تركيا، كانكم تذكرون. okay، والتيشيرت وايد حلو، حتى ال slippers من عندهم مالت البيت، بس أنا من زمان بعتهم. تيشيرتاتهم حيل تهبل. طلعت برا، شوفوا، تقدرون تربطونها، تدخلونها بالجينز، material وايد حلو. المهم طبعا كل قطعة راح احطها الحين جديدة، ترفعون الشاشة او تضغطون على المربع اللي مني، تدخلون على نفس المنتج عشان اسهل لكم التسوق. ولا تنسوا كودي، كود يخصم 27% فوق already الخصم اللي موجود بال app حق ال Black Friday، بس طبعا هالخصومات مرتفعة وايد فقط ل3 ايام، يعني كود راح يشتغل 27% فقط ل3 ايام، فلاحظوا. حلو، انا مو قاعد البس لبس كامل يعني في ال outfit، بس انه براويكم القطع شيء سريع. حبيت هذا التيشيرت، انا احب التيشيرتات، يعني تقدرون تلبسونهم مع جينز، مع جاكيتات، مع ليجنز، على شورت، على كل شيء، حق البيت، حق الطلعه، احبهم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.